لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر. سلام يا احلى متابعين على احلى قناة سيدراس كورنر. ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين يا رب. اليوم رايحين نحضروا معاكم كيكة البسكويت. المقادير تاعها هما نصف كاس زيت، نصف كاس سكر، 3 كيسان مملوئين جيدا بسكويت مرحي، نصف كاس حليب، هنا عندي la vanille فانيلا، 3 حبات بيض، خميره كيميائية وزن 10 غرام، والتزيين عندي شوكولا سوداء وعندي ياغورت طبيعي. هذا هو البسكويت اللي استعملته في هذه الوصفة. اذا اول حاجة حطينا 3 حبات بيض. علاش راني نقول حطينا؟ parce que خدمنا الوصفة انا وماما، انا كنت نصور وماما هي اللي كانت دير في هذه الوصفة parce que هي اللي مولفه ديرها، تجي بنينه بزاف. donc كيما شفتوا عندنا 3 حبات بيض، درنا عليها السكر، خلطناهم شوية، من بعد زدنا ضفنا الزيت، وهنايا ضفنا la vanille ولا الفانيلا كيما تحبوا، حبيتو سائله ولا powder. Voilà درنا ملعقة ونصف تاع فانيلا، وزدنا الحليب، نمزجوهم مليح حتى وين يدخلوا كامل المكونات في بعضهم. من بعد نضيفوا كاس تاع بسكويت المرحي، ونزيدوا كيس خميره وزن 10 غرام، نخلطوهم مع بعض. من بعد نزيدو نكملو هادوك 2 كيسان، وهكذا نكونو خلاص كملنا الوصفة تاعنا. سهلة ماهله، donc نديرو كلش في كلش ونديروها داخل four الطيب directement. هنايا جبنا البلاطو اللي يدخل داخل الفرن، دهناه بالمارغرين ولا بالزبده، ونفرغوا الخليط ديالنا كما راكم تشوفوا، ونضربوه على طاولة العمل باش يجي سوا سوا. Voilà هكذا، وندخلوه يطيب على درجة حرارة معتدلة. وهنايا بعد ما طابت كما راكم تشوفوا، طابت غير من تحت برك. شوفوا دخلنا الموس خرجناه لقيناه ناشف، donc راهي طايبه. شوفوا كيفاش تجي اسفنجيه هايلة وخفيفة بالبزاف. ال glaçage تاعها كما قلت لكم، علبة تاع شوكولا ماكسون، وعلبة تاع yaourt nature، ياغورت طبيعي. اذا هكذايا نطليو كامل الكيكه تاعنا بالشوكولا، ونزينوها باي مكسرات كانوا عندنا، سواء كاوكاو ولا حنا هنا زيناها بالكاوكاو محمص ومرحي. هكذا دوكا وندخلوها للثلاجه تبرد، من بعد ان شاء الله نقدموها في صحن التقديم. انا هنا ماما راهي تزين فيها وراني قاعدة كما يقولوا نتفنن في التصوير. هاي ليك الكيكه تاعنا بعد ما بردت، قسمناها بهذا الشكل كما راكم تشوفوا. تشهيتها بالبزاف، قلت لها ماما ديريها لي، donc يعطيها الصحة. جات بنينه، يعني هي بنينه بصح هاد الخطرة جاتني بنينه اكثر parce que انا اللي دومونديتها. شوفوا القوام تاعها كيفاه جاي، même الكيكه déjà حلت فمها. Donc شوفوا شحال القوام تاعها هايل، خفيفة بالبزاف. الناس اللي حابين يشربوها يقدروا انهم يديروا لها كاس حليب ولا حليب وشوية تاع نسكافي ولا sinon خفيفة بلا ما تشربوها ما والو. Donc لحقنا la fin تاع la vidéo، j'espère تكون عجبتكم. اذا عجبتكم ما تنساوش like و commentaire، وسلام.